يعني حبيت ان انا اشارككم. عملت تيمة، فحبيت ان انا يعني احاول اعمل ابتكار كده، واحاول ان انا افكر في حاجة ان احنا نعملها ممكن نطلع منها اغنية. حمد ومداري، انا قلبي خلاص مش قاري. حمد ومداري وانا قلبي خلاص مش قاري. لك بتقول كلام وانا قلبي صدقته. مش عارف، بس ممكن عفوا، ممكن نجرب صوت دندنة كده. والصوت مش احسن حاجة، بس ماشي. يعني انا الكلام اللي انا بقوله ده ارتجالي، فممكن تلاقي الجمل مش مترتبة، فاعذرني يعني. نسمع كده التيمة من اولها برضو. البحر لما بيشبهلك وعنيتولك اهو ملكك. مش ممكن نجيبها كده، يعني نحس ان انا داخل على مصطفى قمر. البحر لما بيشبهلك وانا قلبي ليه يضحكلك وعنيتقوله. البحر لما بيشبهلك وعني وليل تضحكله. مش عارف بقى اللحن ده ايه ظروفه. هنعمل كده. بس هنا حاطين، نحط الاوتوتيون. بس طبعا انا حاطه على نفس الآلة عشان كنت بجرب. البحر لما بيشبهلك وده قلبي ليه يضحكلك وعنيتقوله. البحر لما ما تركزوش في الكلام، انا بس بحاول امسك لحن.
البحر لما بيشبهلك وده قلبي يضحك لك وعني تقوله. البحر لما بيشبهلك وعني ولين انت تتحالوا. قصاد البحر والضحكة الوردي. ماشي، ممكن نجيب اللحن ده كده. قصاد البحر والضحكة الوردي وعيونه علني بنبعد وقلبي عانت وليلي يا انتوا لو لاحظتوا هتلاقيني ان انا محجم نفسي بكوردات، يعني انا بشتغل على التيمة دي كده مش عايز اخرج منها، فبحاول ان انا اقفلها كده اهو. يعني انا كنت ممكن اقفلها من عند البي بس انا قفلتها كده، اعملها رباعية. وطبعا عملت ده، عزفته ببقي وبعدين ترجمته لمزيكا، نسمع برضو كده. طيب تعالى بقى نسمع اللي احنا نشوف ده كده، نحط له الاوتوتيون، نبدأ نسمع. قصاد البحر والضحكة الوردي وعيونه لا علني بنبعد والقلبي عانت وليلي. طبعا عفوا صوت المايك اصلا فيه هوا كتير، بس ان شاء الله الفترة الجاية هحاول ان انا اغيره. انا صوتي طبعا برضو مش احسن حاجة، انا مجرد ان انا بحاول. اي موزع لما بيعوز يدرب نفسه مفيش كلمات قدام منه، مفيش اي حاجة، فبيحاول ان هو يخلق اي تيمة. فانا بحب ان انا اشارككم واوريكم انا بشتغل ازاي. يعني انا مثلا الموضوع معايا زمان كان اللي انت بيجيلك الكلام بتبدأ تلحنه، وبعد ما بتلحنه بتبدأ توزعه على آلات ومهندس الصوت بيبدأ ان هو يشتغل. دلوقتي الموضوع اختلف، لان كل حاجة انت بتقدر تسيفها. يعني ممكن تعزف الكوردات قبل ما تعزف السولو، ممكن تعمل ايقاع قبل ما تعمل الكوردات. فالموضوع كله هنا في ايدك، فانت بتحدد تشتغل ازاي. يعني في اغاني مثلا بتبقى شغالة ان انت موزع بيعمل لحن معين او تيمة معينة وبيبدأ كاتب يكتب عليها والاغنية بتنزل. وفي اغاني من كده كتير، ومعظم دلوقتي الناس اللي فاتحة هوم استوديو او الناس اللي عاملة قنوات على اليوتيوب بتشتغل بالطريقة دي، بتجيب تيمة وتبدأ ان هي تشتغل عليها. فاحنا دلوقتي بنعمل الموضوع ده كده. انت كموزع مثلا ما فيش قدام منك كلام بس عايز تعمل لحن وفي نفس الوقت ما بتعرفش تعزف، فاحنا ممكن نحول الكلام ده لمزيكا، وانا علمتها لكم في فيديوهات كتير. قصاد البحر
والضحكة الوردي وعيونه لا علني بنبعد والقلب يعند وليلي. انت لو لاحظت يعني كل ما تبقى مركز مع الكورد اللي انت بتغني عليه هتعرف تناغم الدنيا. يعني انا صوتي مش احسن حاجة، بس لما حطيت له الاوتوتيون، الاوتوتيون ما بيحسنش الصوت، هو الاوتوتيون بيدي للصوت حلاوته. فانت بإيدك تستخدمه صح وبإيدك تستخدمه غلط. انا هنا طبعا متقله شوية، يعني ممكن اخففه، اخليه كده مثلا، خليه على 10، بس انا بتقله عشان خاطر اشوف الطبقة اللي انا بغني عليها مظبوط ولا لا. قصاد البحر والضحكة الوردي وعيونه لا علني بنبعد والقلب يعند وليلي يا ليل. غدار محتار ما بتهزرش. مش دي الطريقة اللي انا بشتغل بيها عشان ابدأ اجيب لحن. طبعا هنا ده لحن تجريبي ودي تيمة تجريبية، ولو حد عايز التيمة ديت ان هو يبدأ يشتغل عليها او نشارك بعض في توزيع موسيقي، يبعت لي او يسيب لي في كومنت او يتواصل معايا واتس، وانا هبعت له التيمة دي كده. هو يقدر يضيف اي آلة عليها ويبدأ يشتغل عليها ويخلق منها حاجة وهنتشارك. اشوفكم الفيديو الجاي.